السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. النهاردة جايبه لكم كريمات تفتيح البشرة من الصيدلية. قبل كده عملت لكم فيديو عن الكريمات بتاعت تفتيح البشرة. كريم كيلوباترا وبيتاديرم. ولو عايزين الوصفة انا هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. بس عايزه اقول لكم برضو حاجة. عرفت مؤخرا ان البيتا ديرم فيه كورتيزون. فلو انتي مش عايزة يعني تتضري، فانا كتبت حتى تحت الفيديو في تعليق مثبت بعض النصايح انك انتي لما تعملي اي تركيبة لتفتيح البشرة او كريمات تفتيح البشرة هتستخدميها مثلا بالليل، ما تخرجيش في الشمس. وكتبت بعض النصايح الكتير. ولو برضو البيتاديرم فيه مثلا كورتيزون بلاش منه، فاستخدمي كيلوباترا بس. فلو حد دخل على الفيديو لازم يقرا التعليق المثبت للتعليمات اللي انا كاتباها. فانا جايبه لكم برضو النهارده كريمات تفتيح البشره من الصيدليه، هنعمل بيها خلطه حلوه قوي بتفتح البشره وبتديها نضاره وتديها نعومه وترطيب. اول حاجه معانا كريم سبوتلس. معانا كريم سبوتلس ومعانا فير اند لافلي، ومعانا البنسينول. تفتيح وترطيب ونعومه ان شاء الله. ومعايا كمان فيتامين اي. فيتامين اي يعني فيتامين ه اهو. اهو فيتامين اي هنضيفه برضو معانا في الكريمات، مع الكريمات مع الخلطه بتاعتنا دي. مش هنضيف الشريط كله بتاع الفيتامين اي، هنضيف نص شريط بس. اول حاجه هعملها هفضي الكبسولات بتاعتي. هطلعها بس بالشريط عشان تبقى سهله عليا وانا بخلط الكريم مع بعض. ادي 6 كبسولات اهو. دي مفيده جدا للبشره الكبسولات دي. مش عارفه مش باينه اهي. دي مفيده جدا للبشره وبتمنع التجاعيد بتاعه البشره. كلها فوائد للبشره، يعني فيتامين اي اصلا لو انتي برضو خدتيه تبلعيه مثلا، تاخديه كفيتامين حلو قوي للجلد. ولو حطيتيه برضو في الوصفه هتلاقيه حلو جدا. اول حاجه معانا الكريمات بتاعتنا كده. هنجيب العلبه اللي احنا هنخلط فيها. اول حاجه هاخد كريم سبوتلس، ولو انتي عندك حساسيه من اي كريم من الكريمات اللي معانا دي ممكن تستغني عنه وتعملي الوصفه من غيره. اول حاجه هنفضي الكريم كله بتاعنا. هنفضي الكريم السبوتلس كله اهو. اهو زي ما انتم شايفين كده انا فضيت الكريم كله اهو. هفضي العلبه كلها. اللي ممكن انتي بتجيبي ساعات مثلا وصفه من الصيدليه او كده، بس هتلاقي الكميه بتاعتها صغيره، هتلاقيها في علبه صغيره جدا. لكن الكريمات دي اللي انتي هتعمليها هتجيب لك كميه كبيره. ادي انا فضيت العلبه كلها اهي سبوتلس. وبعدين هجيب برضو الفير اند لافلي بتاعي. برضو هنفضي العلبه كلها بتاعت الفير اند لافلي. معلش في حته جت بره بس كده هحطها. دي هنفضيها كلها. ده هيجيب لك كميه كريم كبيره، هتاخد معاكي فتره يعني. بعد كده معايا البنسينول. اهو برضو بيفتحوا كده
وبرضو هفضيه كله اهو. مش مفتوحة لسه، هفتحها اهي، هفتحها كده، افتحها كويس. وبعدين هتاخديها برضو كده، هتفضي الكمية كلها بتاعة البنسينول على الكريم اللي معاكي. ممكن يكون هو مش باين في الكاميرا كويس، بس العلبة اهي اتملت اهي كريم. هنخلص البنسينول كله. وبعدين اول حاجة هخلط الكريم اللي معايا، الكريمات هخلطها كلها مع بعض. لازم اخلطها كلها مع بعض كويس علشان تتجانس مع بعض كده. وبعدين هعمل ايه، هجيب الكبسولات بتاعتي، هجيب من المقص، هجيب المقص اللي معايا كده، هقص الكبسولة. وهفضيها برضو على الوصفة بتاعتي. لازم بس اعصرها جامد عشان خاطر تطلع كل الزيوت اللي فيها. الوصفة دي حلوة للترطيب وللتفتيح، ان شاء الله كده تجيب معاكي نتيجة حلوة وتخلي بشرتك كده ناعمة وكلها نضارة. وكل واحد يعني بشرته يعني دي بتفتح البشرة. مش لازم يعني بشرتك تبقى بيضة خالص، يعني هتبقى فاتحة وحلوة. اهم حاجة تبقى عندك نضارة في بشرتك، نضارة يعني ايه، تبقى بشرتك منورة بالمعنى الاصح. بشرتك يعني مش هتتغير 100%، بس هتبقى فاتحة ومنورة. وفي فيتامينات في الصيدلية برضو ممكن تاخديها، هتخلي بشرتك يعني حلوة وتمنع التجاعيد، وهتخلي عندك نضارة في بشرتك. فممكن برضو تاخدي الفيتامينات بتاعتك عشان ضغط الحياة اللي احنا فيها دي مخلية بشرتنا باهتة وتعبانة، والقعدة قصاد الكمبيوتر قصاد التليفونات مبوظة بشرتنا وعينينا، فلازم نهتم بنفسنا. فانا هفضي باقي الكبسولات دي كلها اللي معايا وهرجع لكم. ورجعت لكم تاني بعد ما خلاص انا فضيت كل الكبسولات بتاعت فيتامين اي، فضيتهم كلهم هنا. بس هي الكبسولات شوية صغيرة، حجمها صغير يعني، التركيز بتاعها 400. ممكن تجيبي كبسولات اكبر التركيز بتاعها 1000، وبدل ما تستخدمي 6 كبسولات ممكن تستخدمي 3 بس عشان تبقى سهلة معاكي. وبعد ما خلاص حطينا الكبسولات برضو هنقلبها كويس، هتقلبيها كويس جدا عشان كله يختلط مع بعضه وتستفادي بالكريم. وبعد ما خلاص خلطناها كده لازم تغطيها، لازم تغطيها، ويستحسن تحطيها في التلاجة عشان تقعد يعني ايه كويس. وكده هتاخدي الكريم كده هتحطيه على بشرتك او على وشك على حسب ما انت عايزه تفتحي بشرتك فين بالظبط. ادي هتحطيه على بشرتك كده طبقه خفيفه، وهتدلكيه لحد ما يروح، هتدلكيه لحد ما يروح خالص. ده هتحطيه بالليل، هتحطيه بالليل والصبح ان شاء الله كده تغسليه. اهم حاجه اي تركيبه تفتيح ما تطلعيش بيها في الشمس خالص. وان شاء الله كده الكريم يفتح بشرتك ويخليها جميله ومنوره. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. واللي اول مره يشوف القناه
يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد. وما تنسونيش في اللايك والشير. يعني شاركوا الفيديو ده لاصحابكم وحبايبكم على الفيس مثلا، على الماسنجر، على المهم شاركوا الفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من المتابعين. ويا رب يكون الحلقة عجبتكم، ويكون الكريم اللي عملناه مع بعض عجبكم. وادي الكريمات زي ما قلت لكم، هو سبوتلس وفير اند لافلي وبنسينول. ولو عندك حساسية من اي واحد فيهم او بيطلع لك حبوب ما تحطيهوش. ودي كانت حلقتنا، يا رب تكون عجبتكم. والسلام عليكم ورحمة الله.